بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع جيتيت ايزي بوانت. بعد ما شفنا الشابيتر ديال ليغيتاج قلنا غنشوفو شابيتر اخر متعلق باللي كوليكسيون. عندنا بزاف الانواع تاع لي كوليكسيون، من بين هاد لي كوليكسيون عندنا لي طابلو. اشنو هما لي طابلو؟ لي طابلو هو واحد لو نومبر فيكس دي زيليمون دو ميم تيب. يعني باغ اكزومبل بنديكلاري 50 اولا بغيت نافيشي من واحد حتى ل 50، بغيت دي فاريابل فيهم من واحد حتى ل 50. يعني الا مشيت نخدم بلا لي طابلو غنديكلاري 50 فاريابل ونبدا نافيكتي لكل وحده اون فالور. دونك هنا جا الدور نتاع لي طابلو باش يقول لك لا، الا بغيتي ديكلاري 50 فاريابل عندها نفس لو تيب ما محتاجيش ديكلاريهم كاملين. ممكن تستعمل طابلو تعطيه انك بغيتي 50 فاريابل وتخدم به كيف ما بغيتي. دونك كيفاش غنديكلاري هاد الطابلو؟ باش نديكلاري هاد الطابلو اشنو غندير؟ غنمشي ندير انت باغ اكزومبل سميه طاب 1 اولا طابلو ونعطي لي فالور ديالي initialiser par exemple 1,2,3,4,5. كاع لي طابلو اولا كاع لي كوليكسيون كيبداو عندي من لانديس زيرو. دونك هاد واحد راه شاد لانديس زيرو، جوج واحد اتسيتيرا. دونك انا الا بغيت نحسب لا لونغور ديالو هي لو نومبر نتاع دي زيليمون موان 1. يعني مثلا عندي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة لي زيليمون. دونك انا لا طاي نتاع هاد الطابلو هي 4. هي راه لا طاي ديالو 5 ولكن تيوصل لينا حتى لانديس ان موان 1. اش غندير؟ غنمشي ندير ان عفوا باش نافيشي لا فالور int i égale à 0 i inférieur à tableau point length. هي قال لك length كتعطيها le number of element in all the dimension of the system point array. يعني كتعطينا لو نومبر دي زيليمون. دونك انا لو نومبر دي زيليمون بيكون عندي هو 5، وبما ان تيبدا ليا من صفر دونك غادي ندير جوسكا موان 1 هنا انفيريور او ايغال. اذا استعملت انفيريور ستريكتومون غندي ندير غير طابلو بوين لينت، استعملت انفيريور او ايغال غنستعمل موان 1 اي بلس بلس. سي بون. دونك اشنو غادي ندير؟ غندير كونسول بوين رايت لاين ونعطي باغ اكزومبل لي زانديس ونعطي لي دوني اللي مسجل باش ما نبانش بانهم دخلهم انا بالترتيب. غندير 10 15 78 30 45 100. غندير طابلو دو اي ونمشي ندير كونسول بوين ريد لاين باش نوقف كونسول. دونك اكزيكوتي ما غيعطيني 10 75 75 30 45 اتسيتيرا. باغ اكزومبل انا بغيت ندير تريتمون على 30. اشنو غادي ندير؟ نمشي نوقف هاد لا بوكل فور وغادي نمشي ندير باغ اكزومبل كونسول بوين ريد لاين بغيت نافيشي 30 هي 0 1 2 3 طابلو دو 3. نمشي نيكزيكوتي. عندي شي مشكل. كونسول بوين ا بوين رايت ماشي بوين ريد بوين رايت. نمشي نيكزيكوتي بغيت سي بون اكزيكوتي. دابا عطاني لا فالور 30. دابا هنا كنديكلاري طابل ما كنحددليش لا طاي، يعني شحال هو لو نومبر ديليمون ما محددش. الا بغيت نحدد لو نومبر ديليمون اشنو كندير؟ كنمشي كنستعمل هاد الطريقه، كنمشي كنستعمل int طابلو دو تيغال ان نيو كان انستونسي اوبجي من لا كلاس int وكنحدد هنا شحال من اليمون باغ اكزومبل بيت 4. الا مشيت درت هنا باغ اكزومبل int اولا عفوا طابلو دو 5 حيت قلنا حنا تيمشي اولا دو 4 نيت.
علاش حيت عطينا 4 دونك غادي نمشي حتى ل 3. دو 4 تيساوي لينا عفوا هنايا نسيت هاد وفات. دونك دو 4 كيساوي ليا 10. لاحظ ما شنو بيقول ليا ليرور اللي بيعطيني if when executed قال لك index was outside the bounds of the array. دونك قال لك ان ديك لا بوردور نتاع الطابلو اولا لو نومبر ديليمون هذا اللي عطيتيه راه ما كاينش. انت قلتي لي بيتي 4 ولكن قلتي لي سير لانديس 4 اللي هو ليليمون رقم 5. هادشي فيما يخص طابلو ا اون سول ديمونسيون. دابا غادي نشوفوا لي طابلو ا دو ديمونسيون. ا دو ديمونسيون عندي دو ميثود باش نديكلاريوه. يا اما نستعمل int اولا نستعمل كاع string نعطي باغ اكزومبل جوج يعني دو ليني 3 كولون كيساوي ليا انستونسي نيو افوان string تي كيساوي ليا نيو int 2.3. عفوا هنا فين كان انيساليزي ولكن هنا غادي ندير غير فيرغول. دونك غنقول لي راه هاد الطابلو تي وان نيو سترينغ راه هاد الطابلو تي دو ديمونسيون. فوا كندير هاد فيرغول كنقول لي بانه دو ديمونسيون. الا ما بغيتش نستعمل فيرغول ممكن نستعمل جوج تاع يعني لي كروشي من بعد اولا جوج نتاع لي انترفال ونقول لي بحال هكا 2 3. دونك اش غنمشي نقول ليه باغ اكزومبل نقول ليه تي غندير في ان بوكل فور اولا ندير ليه تي نمشي نعمر كاع انايا لا لين الاولانيه 0 دو 0 كتساوي لينا انس. ندير ان كوبي قلنا 3 2 عفوا 1 2 انس صحري اي تي دي اي. دونك اش غندير هنا ممكن نستعمل ان بوكل باش نمشي نافيشي كامله ولا نمشي نقول ليه باغ اكزومبل كونسول بوين رايت لاين باش نقول عطيني تي de 0 0 plus t2 ou la plus espace plus t de 0 1. هنا قلنا ممكن نستعمل دو بوكل يعني بوكل اي اللي كتفيكسي ليا لا لين وبوكل جي اللي كتبقى تاكريمونتي هاد لي كولون. دونك نمشي نيكزيكوتي ندير شي ايرور شنو index was string expanded. شوف الايرور فين كاينه ياك invalid or دي شي مشكل هنايا string بلاتي في هاد الشكل الا استعملت هكا فيرغول. دونك انا خصني كلهم نعطيهم فيرغول فيرغول اي فيرغول حتى هنا فيرغول فيرغول. اكزيكوتي دابا عطني وعطاني انس صحري. علاش؟ لانه مشى خدا لا لين الاولانيه ومشى جاب ليا الكولون الاولاني مع الكولون الثاني. حتى لهنا كنكونوا شفنا اشنا هو طابلو دو ديمونسيون كيفاش ممكن انيساليزيه كيفاش ممكن نحدد ليه لا طاي ديالو. في الفيديو الجاي غادي نشوفوا ان اوتر تيب ديال لي كوليكسيون وهو الاري ليست. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.